بيا جيب لي واحد كرك يلا بيا طق سيارة بوليس يلا يلا سوي لي رقصة ثانية رقصة البطريق ولا 6 في مان. يا اخي دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة يا اخي دوس عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة. حلو زين مكانه حلو ديكوريشن ماله حلو سوي رقصة المارشميلو ربعناها فوق كله كامل كيلو رفيجك طايح كتفه كان يهزه هز جاي من زامر والليل مبيش في عبوري يا ولد لان احنا شايلين هالليلة يوبا شيل. اقول عطني رقصة طق لي صرناي اقول عطني رقصة كلمة تاي اقول سوي رقصة